আল্লাহ রাসূল দুরূদ শরীফ আল্লাহুম্মা সালাম কে বলে দেয় আসেন একটু হুজুর পাকে সালাম দিয়া নবী طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع يا نبي سلام عليك يا رسول يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام